بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إننا في هذه الأيام المباركة نعيش في ذكرى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهي المولد النبوي، ولهذا نحتفل بكثير من المدايح التي تحفظ لنا سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم، ولعلنا نتبرك بها ونبتهج بها عند قراءتها لنصرد شمائل الرسول ومعجزاته وأفعاله وأوامره ونواهيه، ونتعلم أحاديثه كلها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. يا رب اقتنع على قولك لا إله إلا الله محمد رسول الله، ويجعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم، ويجعلنا من المحبين للرسول صلى الله عليه وسلم ولآله وأصحابه، والله على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.